الحظ للشاعر عبد الله بن شايق. أنا حسب حساب الكل ما أحب الاستبصار، ولا داني أهل الكبر والبخل والتقليد. أنا حسب حساب الكل ما أحب الاستبصار، ولا داني أهل الكبر والبخل والتقنيط. ولكن حظي ما لوجهي معه مقراط، ولا ظالم فالامتحانات بالتسقيط. فرش لذهب ثم ورد ثم زل ثم بساط، ولا شاف مني غير الاهمال والتفريط. أضيع عمل حظي بالاهمال والإحباط، تأبطت منه قال ما ينفع التأبيط. خسرت النتيجة واللقى من 3 أشواط، ولا عاد ينفع دورتي مستوى التنشيط. خسرت الدبل والفرق كل 3 بناط، ولا عاد لي خطة ولا عاد لي تخطيط. وبطني هوا خلي رباط وراه رباط، وانا حالف مجفاه لو راح جسمي خيط. ولا انساه لين طريف ينزل بجنب الغاب، وبغداد يصبح في ضواحي خميس مشيط. وإذا ما حصل لي قرب طلقة المخباط، أموت وتروح الروح جعل مراحم قيط. ولا عطوني جارك للقاز والمشخاط، وخلي عليه الصبر والقبر والتحنيط. حبيبي فريق يصدر أمره على الضباط، عطاها الله السلطة وسلط علي تسليط. لقيت صلاة العصر داخل على الخياط، على الحجتين ماشط قذلته تمشيط. تعال اكتب اسمك داخل القلب يا خطاط، تبصر ودقق وانقشه واضبطه تضبيط. تعال اكتب اسمك داخل القلب يا خطاط، تبصر ودقق وانقشه واضبطه تضبيط. تعال اكتب اسمك داخل القلب يا خطاط، تبصر ودقق وانقشه واضبطه تضبيط. تبصر ودقق وانقشه واضبطه تضبيط.